السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده من برنامج المفيديه. موضوعنا اليوم على الفيديو جيمز، العاب الفيديو، تيليجو. اليوم غنشوفوا شنو الاضرار والمخاطر والتاثير ديال اللعب على اللاعب، وخصوصا على الاطفال، نفسيا وصحيا واقتصاديا. وغنشوفوا باللي اللعب المفرط وبدون مراقبه يقدر يدخل اللاعب في دائره ديال الادمان. وغنهضروا على المكاسب والمداخل اللي كيحققوها شركات الالعاب بحال فري فاير، واشنو الانعكاسات ديال هذه اللعبه بالضبط على المجتمع ديالنا. كيف ما العاده حضر واحد الدكيكه ديال اتاي وركز معايا. 2014 المعهد الامريكي لطب الاعصاب نشر مقاله بعنوان Game Theory: The Effects of Video Games on the Brain، تاثير الالعاب على الدماغ. هذه المقاله كتحكي قصه ديال واحد المراهق انجليزي سميتو انطوني روزنر. هذا خونا وهو عنده غير 17 عام كان بطل ومشهور في واحد اللعبه اللي سميتها The World of Warcraft. اللي ما كيعرفش هذه اللعبه بكل بساطه هي واحد اللعبه اونلاين، اي كتلعب عبر الانترنت، من النوع ديال MMORPG، اي لعبه تقمص ادوار بعدد هائل ديال اللاعبين اللي كيتفاعلوا مع بعضياتهم في نفس المكان في اللعبه. اي عالم افتراضي بقوانينه وبشخصياته كل شيء ليه. خونا انطوني روزنر دار كل شيء في هذه اللعبه، بنى امبراطوريات وانتصر في بزاف ديال المعارك والغزوات، وكان عنده اكبر عدد ديال الاصدقاء اللي ولاو الاتباع ديالو داخل اللعبه. السيد ولا عنده نفوذ وسلطه وصل للقمه، اي كما كنقولوا حد اللعبه. ولكن في الجهه المقابله، اي في العالم الحقيقي، كان انطوني روزنر شبه مختفي. همل الدراسه ديالو وعزل راسو اجتماعيا، وصحته تدهورات، وحتى من النظافه الشخصيه ديالو هملها، مابقاش كيدوش، وحتى من سنانو مابقاش كيغسلو. كان عنده عدد كبير ديال الاصدقاء في اللعبه، ولكن في الواقع راه ما كان عنده حتى صديق. هاد خونا انطوني كان معظم الوقت ديالو كيقضيه قدام الحاسوب ديالو. كان كيوصل عدد ساعات اللعب ل 18 ساعه يوميا لمده عامين متواصله وهو على هذا الحال. هاد الحاله ديال دخولنا خلات بزاف ديال الجامعات وشركات علميه يديروا بحث ودراسات على تاثير الالعاب على اللاعبين، بحال NPD Group، وهي شركه عالميه لابحاث التسوق، دارت دراسه ووصلت بنتيجه باللي 9 من اصل 10 اطفال كيلعبوا في العاب الفيديو، واللي العدد ديالهم 64 مليون طفل، وهذا الشيء غير في 2014. اما دابا راه وصل للرقم ل 74 مليون. وبعض من هاد الاطفال كيلعبوا العاب على التليفون وعلى الطابلت وهما باقي ما كيعرفوش حتى يهضروا. المشكل ان بزاف ديال الباحثين كيعتقدوا باللي الافراط في اللعب خصوصا في سن صغير يقدر ياثر على وظائف الدماغ. فحال واحد التجربه دارت في الصين من طرف باحثين مختصين بطب الاعصاب، خداو 18 طالب جامعي كيلعبوا في اللعبه ديال The World of Warcraft لمده 10 سوايع يوميا، وخداو مجموعه اخرى ديال الطلاب اللي كيلعبوا غير مده ساعتين. داروا عليهم MRI او التصوير بالرنين المغناطيسي واللي كنسميوه حنا بالليرين. اكتشفوا باللي الماده الرماديه اللي كتكون عندنا في الدماغ واللي هي مسؤوله على التفكير تقلص الحجم ديالها عند الطلاب اللي كيلعبوا مده 10 سوايع بالمقارنه بالطلاب اللي كيلعبوا غير ساعتين فقط. من فوائد اللعب انه كيحفز بعض المناطق في الدماغ اللي تتحكم في الرؤيه، بحال اوكسيبيتال لوب او الفصل القذري، وكيحفز حتى منطقه اخرى اللي تتحكم في الحركه اللي سميتها فرونتال لوب او الفصل الجبهي. ولكن في المقابل كيوليو اجزاء اخرى في الدماغ اللي مسؤوله على العاطفه والسلوك والتعلم يوقع عليها تخلف، بحال بارايتال لوب او الفصل الجداري اللي فيه الثالاموس اللي هضرنا عليه الحلقه اللي فاتت. في 1998 دراسه نشرات في المجله العلميه نيتشر اللي غنيه على التعريف كتبين ان بسبب العاب الفيديو كيتطلق الناقل العصبي للدوبامين واللي هو هرمون السعاده. وبينات المقاله باللي الكميه اللي كتفرز ديال الدوبامين اثناء ممارسه العاب الفيديو هي نفس الكميه اللي كتفرز اثناء تعاطي المخدرات، بحال مخدر الميثلفينيدات والانفيتامين. هنا غندخلوا للادمان. كيف ما كنعرفوا باللي الادمان كيسبب الوفاه بطريقه او باخرى، كذلك الادمان على الالعاب حتى هو كيسبب الوفاه. فحال مثلا في 2005 في مدينه دايغو في كوريا الجنوبيه، شاب عنده 28 سنه سميتو لي سيونغ سو. هذا الشاب مشى للسيبر ديال الالعاب وبقى كيلعب في واحد اللعبه سميتها ستار كرافت لمده 50 ساعه متواصله. السيد جاتو سكته قلبيه مات في البلاصه. وفي كوريا نيت 2009
مات الدريه صغيره عندها 3 شهور، ماتت بسبب سوء التغذيه حيت كانوا والديها مبليين بواحد اللعبه وهملوا هاد الدريه هادي. الواعره ان هاد اللعبه اللي كانوا كيلعبوها اللي سميتها برايوز اونلاين كتحاكي الواقع من الناحيه العاطفيه وكتخليك تبني اسره افتراضيه. هاد الوالدين داخل هاد اللعبه كانوا كيربيو واحد الطفله افتراضيه وخلاو الدريه الحقيقيه تموت بالجوع. راه هاد الحاله هادي داروا عليها فيلم وثائقي في 2014 بسميت لوف تشايلد. عاد باش تزيد في فيتنام دري عنده 13 عام قتل المراه كبيره عندها 81 عام. علاش؟ باش يشفر ليها التليفون باش يبيعو باش يمشي يشري لعبه. وفي الفلبين دري عنده 17 عام بقى كيضرب في جده حتى قتلها. علاش؟ حيت ما خلاتوش يلعب في واحد اللعبه سميتها ووركرافت 3 وغيرها بزاف من قصص ديال ادمان الالعاب. في 2013 الرابطه الامريكيه للطب النفسي المعروفه باسم ابا نشرت في الاصدار الخامس من الدليل التشخيصي للاضطرابات العقليه المعروف ب DSM-5 ان هناك اضطراب نفسي خاص ضروري تعتمد بروتوكول خاص به، وسموا هذا الاضطراب هذا بجيمنج ديزوردر او اضطراب الالعاب. ولكن المجتمع العلمي ما لقاش الدراسات والابحاث الكافيه باش يتم تضمين هذا الاضطراب هذا. لكن في يونيو 2018 منظمه الصحه العالميه دخلت هذا الاضطراب هذا ضمن الاضطرابات النفسيه اللي لازم لها بروتوكول علاجي. وفي ماي 2019 بدا بروتوكول علاجي لهذا الاضطراب هذا. علاش في نظركم منظمه الصحه العالميه في 2018 اعترفت بهذا الاضطراب هذا؟ لان في 2017 وفي 2018 بانت واحد الظاهره ديال الالعاب جديده اللي خلات الوضع يتفاقم وبانوا مشاكل نفسيه اخرى. هذه الظاهره راه هي العاب الباتل رويال، بابجي، فورتنايت، فري فاير وغيرها. هذا الصنف ديال الالعاب خلى ادمان الالعاب يدخل لمرحله اخرى، خصوصا ان هذه الالعاب اغلب المستخدمين ديالها اطفال كيتراوح السن ديالهم من 7 سنين حتى ل 17 عام، كيشكلوا نسبه ديال 37.4% على حساب بعض المصادر. اغلب هاد الاطفال كيلعبوا في فورتنايت. النظام الاوروبي لتحديد الفئه العمريه للالعاب المعروف باسم PEGI حدد باللي الفئه العمريه اللي مسموح لها تلعب في العاب فحال بابجي وفري فاير هي فوق 16 عام، لانه كاين عنف او تحريض على العنف خصوصا على الاطفال. في نظركم فري فاير كيلعبوها غير الناس اللي عندهم فوق 16 عام؟ بطبيعه الحال زائد كيخليو انطباع سلبي على الطفل، خصوصا ملي كيكون كيلعب في اللعبه وكيقتلو شي واحد كيبدا يحس بقله الثقه في النفس وكيولي سريع الغضب وكيتزرع في النفسيه ديال هذا الطفل الرغبه في الانتقام وغيرها من المشاكل النفسيه اللي كتوقع للطفل. زيد عليهم الاضرار الاقتصاديه ديال هذه الالعاب، لان داخل اللعبه بحال فري فاير كاينه واحد اللعيبه كتسمى مايكرو ترانزاكشن اللي كيقولوا لها الدراري الشوباج. هاد التويشيه كتخلي اللاعبين يشريو شي حوايج داخل اللعبه بحال سكينات اللي هي لبسه كيلبسوها للشخصيه ديالهم في اللعبه او رقصه معينه او اغنيه وغيرها اللي ما كيأثروش بطبيعه الحال على قوانين اللعبه. هذه الظاهره راه انتشرت بكثره عندنا في المغرب، خصوصا في اللعبه ديال فري فاير اللي ولا عدد كبير من الدراري كيلعبوا هذه اللعبه وبدون مراقبه ديال الوالدين، مما كيخلي بعض الدراري يتعاندوا مع بعضياتهم ويمشيو يشريو حتى هما سكينات والتخربيق الاخر في الوقت اللي والديهم كيضربوا تماره باش يلقاو ما ياكلوا. راه كاين اللي كيخسر في هذه اللعبه فلوس صحيحه، راه كاين اللي شرا سكين واحد ب 1000 درهم 1000 درهم، وكاين اللي خسر كثر كاع. تخيلوا باللي كاينين دراري صغار كيخسروا 300 درهم على لبسه باش يبان بها على صحابه وسط اللعبه. انا هاد السكين هذا مقيوم عليه ب 120 درهم. راه كاين اللي وصلت به الدرجه للبكا كيبكي حيت مشى ليه الكونت ديالو ديال فري فاير وكتلقاهم الناس كبار بالحياه صاحبي صافي دارت به الدنيا والسيد ولا يفكر في الانتحار كاع. والبليوم ما دير. واش عارفين باللي كارينا سيا جروب اللي هي الشركه اللي صوبت فري فاير غير في الاشهر الثلاثه ديال هذا العام هذا حققت ارباح خياليه وصلت ل 714.9 مليون دولار بنسبه ديال الارباح وصلت ل 103% مقارنه ب 2019، وهذا الشيء غير بالمايكرو ترانزاكشن اي الشوباج. الخلاصه الافراط في اللعب وخصوصا بالنسبه للاطفال يقدر ياثر على حياتهم سلبا في المستقبل. هذا الشيء علاش خاص الوالدين يراقبوا ولادهم ويتقربوا منهم. راه ماشي حتى يكبر الدري ويبان لك ولدك اللي ولدتي بحال برانه، علاش؟ حيت ما كتعرف عليه والو، غتبدا تقول راه الوقت اللي بدلاتو. لا، راه قله الوقت اللي ما عطيتيش هي اللي بدلاتو وخليتيه بدون مراقبه. خصك تعرف بان الطفل راه هو اساس الاسره، كيف ما كيقول المثل الجابوني كازوكتوا شيزينغان سكوريدا تشتاكي ساكونيدو تشتياري.
هادشي علاش دير في بالك باللي الادمان على الالعاب ديال دابا ولاو خطر من الادمان على المخدرات، حيت المخدرات صعيب تلقاهم وغاليين، اما الالعاب راه في التليفون مع الطفل كل بلاصه مشى ليها وفي اي وقت. هادشي علاش حاول تخلي ولدك يلعب في العاب مفيده بحال ماينكرافت مثلا اللي كتعلم الطفل كيفاش ينظم حياته، وبالتقنيات ديال البناء اللي في اللعبه كتخلي الطفل يحب هذا العالم ديال البناء ويقدر يولي مهندس من هنا لقدام. وكاينين العاب اخرى ثقافيه وتوعويه اللي غتفيد ولدك، والاهم من هادشي كامل نظم الوقت ديال اللعب ديال الولد ديالك. المهم الحلقه ديالنا سالات، ما تنساوش كالعاده تشتركوا في القناه وبارطاجيو الفيديو باش تساهموا في نشر الوعي، وشجعونا بشي لايك، ونشوفكم الحلقه الجايه. تهلاو.